السلام عليكم حبوباتي، واش راكم الزينات تاوعي؟ ان شاء الله يا ربي كامل راكم ملاح، راكم غاية. البنات اليوم هذا الفيديو قصير قصير وخفيف ظريف على قلوبكم كامل اللي تبغوني وتموتوا عليا ونموت عليكم انا تاني، كامل اللي راكم تخلوا لي هذوك les commentaires الشابين تاوعكم. نشكركم بزاف بزاف بزاف. هذا الفيديو درتو خص نص، يعني واحد بنشكركم، يعني وحده اللي راكم تدعموا فيا، اللي راكم تخلوا لي هذوك التعليقات الشابين. مهم واش نقول لكم والله، يعني ونتمنى كامل نلبي لكم كامل الطلبات تاعكم، لكن الله غالب من داك الظروف ما تسمحش. البنات كما تعرفوا انا ندير بزاف جولات في ولاية تيسمسيلت، وسيت ندير لكم ثاني جولات في ولاية تيارت، لكن تيارت شوية بعيدة عليا، ما نقدرش نطلع ليها كل يوم ولا كل ما تطلبوا مني، ماشي كيما تيسمسيلت. البنات لهنا جيت باش نطلب منكم الطلب، يعني نتمنى كامل تحققوا لي واش راني راح نطلب منكم، يعني فضلا وليس امرا حبيباتي. راح نوري لكم هذه خالتي، لقيتها ماشي خالتي يعني عندها قناة، ماشي خالتي حقانيه. المهم هي في مقام يعني مقام خالتي ولا عمتي ولا l'essentiel، يعني l'âge تاعها كبير وتستاهل انكم تزوروا قناتها، parce que قناتها صدقوني les vidéos تاعها قصار قصار بزاف، مش راح تتطلب منكم باش تديكم مشاهده طويلة. المهم الزينات هنا نوريكم قناتها ام جدات امين، هاي عندك هذه هي القناة تاعها، هاي عندك جدات امين. كتبوها كيما هاو عندك الصورة اللي راهي دايرتها باش تعرفوها. ركزوا هنا على الصورة، تشتركوا عندها وصفات بزاف شابه. خليكم هنا تشوفوا. والبطاطا هذه يابس، انا شريت الكرموس يابس، نقيته وقلعته الريسان وغسلته بالماء الدافي ودرته يفور حتى اللي طابلي مليح. بعد اللي طابلي مليح كيما راكي تشوفي، وهذه الوصفة مذكورة في القران، والتيني والزيتوني، وقالت لي مسيه مادام هو حامي، خاطر لا خليتيه برد ما يتمرسلكش. جبت المراسه تاع البطاطا وقعدت نمرس فيه، وقالت لي هذه الوصفة لازم ديري معاها زيت الزيتون. ومتلايمين ومتحابين، واليوم ان شاء الله جيت ندير معاكم روتين خفيف ظريف، وان شاء الله نشارككم فطوري وش كندير لعشويتي. انا كيما العادة والعوايد نوض نصلي صلاة الفجر مع صلاة الصبح، ونقرا شوية من المصحف اللي كتبه لي ربي، ونطلب من ربي، نطلب من ربي كاع بناتي ولادي اللي تبعوا قناتي ربي يكمل لكم ما راكم متمنيين في الخير. ودروك ندخل نطيب قهيوتي. حنا تيارتيين نطيبوا القهوة تاع الصفايه كما راكم تشوفوا قاطعه وبنينه، واللي يديرها جدات امين اكيد تكون بنينه. ونوجد الثنية ونشرب قهيوتي. انا نشرب قهوة بحليب مع هذا الطبيسي تاع الكاطو. اليوم نشارك الوصفة معاكم. وكوزينتي حنا نغسلوا المواعين في الليل وحبيبتي، والصباح الصباح من قول للقول كيما راكم تشوفوا يا حبيبتي. كون جاو المواعين دراهم كورانا كاع ملياردير، بصح داك ندير 1 2 3 ونكمل كاع مواعيناتي كيما راكم تشوفوا، ونقي بوطاجيه. وانا نبغي ندير فطوري على النقا، قال لك مزيان النقا كون يبقى. اليوم جيت نشارككم باه ندير فطوري. يا حبيب الله، اللهم صل وبارك على سيد الخلق محمد عليه ألف صلاة وسلام. كي راكم دايرين البنات حباباتي؟ إن شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. اليوم بعيد على الطبخ وبعيد على الكوزينة، كنت متضايقة وخرجت شفت هذا المحل عجبني بالبزاف. نهديها لأحلى وأغلى متتبعات قناة جدات آمين. نقول لكم صباح الخير والفل والياسمين على الناس الطيبين، على الناس اللي عندها القلب زين. اليوم كنت معروضة عند حبيبتي داية الطبق والحنة لكنتها. المهم البنات هذه هي قناتها متنوعة، وهي اللي راح تلبي لكم ان شاء الله كامل طلباتكم بالنسبة اللي يبغوا جولة في ولاية تيارت، parce que هي تيارتيه ville، يعني من تيارت ville. ان شاء الله بربي راح. تتواصلوا معاها وتشوفوا لها les vidéos تاعها. محتاجه بزاف للدعم، يعني والله العظيم انا شافتني في المحل ما نعرفهاش كامل، شافتني في المحل جات عندي طلبت مني اني نعاونها. ان شاء الله بربي نتوما ما تبخلوش عليا وما تحشمونيش، surtout ديما les commentaires لي يقولوا لي نبغوك بزاف. نتمنى كامل تدخلوا عندها وتقولوا لها جيناك من طرف ام سلاف لولو. شوفوا ما شاء الله والله العظيم، يعني فيديوهاتها شوفوا قصار وزعما هضرتها حلوة حلوة عسل، يعني مش راح تملوا من les vidéos تاعها كي تشوفوهم. ان شاء الله تشتركوا عندها البنات كما قلت لكم فضلا وليس امرا حبيبتي. وهنا واش نقول لكم الزينات، نخليكم لهنا. هام عندك هادو هما les vidéos تاعها، رايحين تستفادوا بزاف منهم، ما عندهاش فيديوهات بزاف، ان شاء الله تشوفوا لها تطلعوا لها المشاهدة. وهنا واش نقول لكم حبوباتي الزينات تاعي، نقول لكم bye bye، تهلاو في رواحكم ونشكركم بزاف بزاف، ربي يخليكم ليا ان شاء الله، وان شاء الله انا ثاني نكون يعني عند حسن ظنكم ان شاء الله يا ربي. وهنا نقول لكم bye bye، مع السلامة ان شاء الله، مع جولات ان شاء الله بمناسبة الناير، بمناسبة الاواني المنزلية، بمناسبة ملابس العيد ان شاء الله راح ندير لكم كامل جولات كيما هكا. هنا نقول لكم تهلاو في رواحكم مع فيديو جديد ان شاء الله.